السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس؟ اموركم هانيين؟ اليوم جيت لكم بواحد الوصفة، اكيد غتشوفوا هادشي غتستغربوا شنو هو. المهم انا كيفاش درت حتى سجلت هذا الفيديو، راه ما كنتش غنسجلو، غير بغيت الفائدة تعم على كاع الامهات اللي مروا بنفس التجربة اللي مريت بها انا هاد اليومين. ما نكذبش عليكم، والله الا عرفتي. كانت بنتي تكرفصات ليا، تمحنات بالسخانه وبالكحبه، يعني كانت فيها واحد السخانه. ما نقولش لكم، مع العلم ان بنتي ما كتخرجش للشمس نهائيا، يعني كيف ما عرفتوا هي بحال خوها من اطفال القمر، ما كتخرجش للشمس نهائيا، ومع ذلك ضربتها ليا السخانه. ردوا بالكم في هذا الجو السخون، واخا تشوفوا الجو السخون ما تعوموهمش بالماء بارد ولا ما تعطيهمش يلعبوا بالماء بارد، راه هذا هو السبب اللي جعل بنتي مرضات بالسخانه. عرفتوا كتطلع الحراره حتى ل 40، حتى ل 41 كتطلع لها الحراره. درت الدواء ما خليت، ما درت والو، واتصلت بالام ديالي وهي اللي قالت لي هاد الوصفه اللي درتها، والحمد لله لقيت عليها النتيجه. مهم درت الحراره كتهبط، والكحبه شويه بدات كتنزل، ما بقاتش كيف كانت درها مجروح، كانت حاشاكم من الردان سخانه، يعني واحد الحاله يرثى لها. جربت هاد الوصفه اللي انا كما كتشاهدوها امامكم، غدا نشاركها معكم. المهم وصفه افيكاس كما كنقولوا، يعني بدون منازع، وصفه مخيره. نعطيكم جوج الوصفات، وصفه ديال الحمى ديال السخانه، ووصفه ديال الكحبه بالنسبه للاطفال، يعني بالنسبه للدراري الصغار، بالنسبه للولي الرضع حتى هما كتليق ليهم هاد الوصفه الثانيه اللي غنعطيكم ديال الكحبه. كتطلق حتى الاطفال الرضع، واخا يكون وليد يلاه زايد، انا عندي هذه معتمده دائما، نديرها ليهم زوينه وكتصلح المهم الاطفال الصغار، كتصلح لهم، راه مساكن ما كيصبروش لديك الكحبه باش يبقاو يكحبوا بزاف، ما كيصبروش ليها. وبالنسبه للسخانه نعطيكم هذه الوصفه وجربوا، كونوا متاكدين باللي راه، يعني يكونوا على يقين باللي راه وصفه فعاله وناجحه 100%، يعني مبصوم عليها. وهذه كانوا الامهات ديالنا يعني الامهات ديالنا والجدود واخدينها من الجدود، يعني موروثه هذه الوصفه كيديروها دائما. المهم بقاو معايا، انا غنبدا معكم هذه الوصفه وغنوريكم الطريقه ديال كيفاش غادي ندير لها. انا رجعت لكم من جديد. المهم هادو غنخليهم على جنب. الوصفه الاولى كنحتاجو فيها، بحكم انني باقا حنا في العروبيه هنايا، غنحتاج لهاد الوصفه البصله حمراء، هذه يعني طبيعيه، بصله حمراء ماشي البيضاء، حمراء تكون بحال ماكو حمراء. غنحتاجو تقريبا واحد نص ديال البطاطا، هادشي راه كلشي يعني حيدتو من طبيعي، هادشي كلشي بيو. واحد تقريبا نحتاج غير نص البطاطا، نحتاج غير شويه من الحاجه، انما ما كل مره فيما غنحتاج غادي ندير ليها. وغادي نحتاج المورد. انا المورد راه دائما كنديرو في الثلاجه، هذه وصيه ديما، المورد خليوه في الثلاجه، دائما يكون عندكم في الثلاجه. عاودت رجعت معكم. المهم كنحتاجو كيف ما قلت لكم المورد. راه هاد القرعه كانت عامره، هذا كنرشو على وجهي مزيان، يعني ديال التجميل كنرشو على وجهي، وملي مرضات كنرشو لها على راسها، كل ليله كنبقى نرش لها بالبخاخه، كنرش لها على راسها. والمكون الاخير واللي هو الفعال هو المخينزه، ها هي كيف ما كتشوفوها. انا راه درت، انا راه جابتها ليا لوستي، جابتها ليا ودرتها في كونجيلاتور، يعني نحتاجها المخينزه مخيره، مخينزه مزيانه للسخانه، مزيانه للحمى. انا سميتو تحنيها وتدار مع الليمون اللي عنده السخانه ديال المصارم، كتليق ليه مزيانه، فعاله فعاله. عرفتوا المخينزه راه عنده واحد الفوائد زوينه كيف ما كتشوفوا، ها هي. انا شديتها، المهم دابا نوريها لكم، درتها في المجمد، راه ما كتخسرش، واخا تبقى لكم على العام، تبقى على العام بحال ما كتخسرش نهائيا. ثم انا راه جبدتها من المجمد، يعني ما خاسره ما والو، انا راه كتبقى عندي على العام، ديما دايرها في كونجيلاتور، ما كتخطانيش المخينزه. دابا في هذا الوقت ديال الصيف اللي كتكون موجوده بكثره. المهم هادو هما المكونات اللي قلت لكم. غادي نشارك معكم كيفاش غندير ليهم، وغادي نعاود نرجع.
هادشي كلشي غادي نخلطو في الخلاط الكهربائي. ما غاديش اللي عندها الهاشوار ضربوه غير 2 مرات ولا 3 في الهاشوار صافي. انا حيت ما عنديش المهراز وما تستهنوش بهاد الوصفه، والله العظيم هي افيكاس هاد الوصفه. المهم هاد الخلطه انا غنخلط هذا بالمولميكس، ما ندير لا ما حتى شي حاجه، غير هذيك مخينزه بغات تطلق ليا المفعول ديالها ونرجع معاكم. وهذه هي الوصفه ديالي من بعد ما طحنتها. الا كان عندكم المهراز كان احسن. المهم تيخرج هاد العصير منها، هاد شويه ديال العصير منها كما كتشوفوا. غادي نشدو الزيت بحال هكايا، الزيت ديال حياتي بحال هكايا مثلث بحال هكايا. انا غنشدو غندير ليه بحال هكايا، ندير لها الخلطه هنايا غنديرها هكايا نقادها، غنديرها على حسب الجبيه ديالها، غندير هنايا ونعاود نرد عليها الزيت بحال هكايا صافي، ونطبق عليها على شعرها. عرفتوا الشده ديال هادشي حاجه نوريكم. المهم عرفتوا الشده كيفاش غنشدوها بالزيت في حياتي. غادي نديرو ليها على راسها، ومني غنديرو لها على راسها غنكب ليها المورد فوق منها. ما بغيتش دابا نكب المورد هنايا احسن سميتو احسن نتا ندير لها فوق شعرها. عاد فاش غنكب على المورد مزيان غنخليها فيها حتى العشيه. المهم حسب لي هذاك الماء اللي هذا الماء هذا اللي عندنا في سميتو، حسب لي نشفات، حسب لي البصله وداكشي كلشي نشف. نصو لها راسها مزيان. عاد فاش غادي نحيد ليها هادو وندوش ليها. يعني راه وصفه ساهله، ديروها مده ديال 3 ايام ولا 4 ايام كل نهار، وكونوا على يقين غتحيد لكم السخانه. المهم هذه وصفه انا غنديرها في الثلاجه تبرد. الوصفه الثانيه اللي غندير معكم هي ديال الكحبه. شوفوا غناخذوا لفته بيضاء، ضروري تكون لفته بيضاء بحال هكا سبحان الله ديك دايره، ماشي داك اللفت الاحمر، لفته بيضاء. ونحتاجوا السكر كلاصي. المهم هاد اللفته البيضاء غنحيدوا لها الطربوش ديالها وغنخليوه يحتفظوا به، وغنشدوها غنخوخوها من الوسط بحال هكا. اللي عنده داك الموس اللي كيخوخ راه يديرها. المهم هادشي راه كله غنخوخها دابا كلها من الوسط مزيان حتى تولي لي واحد الحفره كبيره كيف ما كتشوفوا. حاولوا ما تقسموهاش، انا المهم غنبقى معاها بالخاطر. غادي نخوخها مزيان علاش ما قد التخويخ غادي نخوخ حتى تحفر ليا من الوسط مزيان، باش ندير واحد الكميه معقوله ديال السيرو. المهم انا غنكملها وغندوز معكم المرحله المواليه. المهم هذه اللفته ديالي من بعد ما خوختها. هادشي صافي ما غنحتاجوش، هادشي كله غادي نحيدو على جنب هنا. وغنشدها دابا غنعمرها بالسكر كلاصي. السكر كلاصي غادي نعمرها به مزيان. عرفتي صدقوني هذه ديال الكحبه انا راكم ديما كنديرها لولادي، واخا كنشري السيرو ما كيقضيش ليا من غير هذه ديال سميتو هذه ديال السكر كلاصي واللفته. نعمرها مزيان صافي. وغندير بحال هكا نرد عليها الطربوش ديالها، نحيد لها هاد الجديرات. المهم غادي نديرها في واحد الكاس وغنخليها لمده ديال 24 ساعه. مده ديال 24 ساعه. شفتوها نتوما اللفت بدا كيطلق داك الوجيل ديالو، كيطلق داك الماء ديالو، راه كيبان لكم هنايا كيبري، غيطلق لينا الماء. وهذا السكر كلاصي كله غادي يولي سائل، كلشي هنا غادي يولي غيبقى مده 24 ساعه. المهم نتوما مره قلبوه الماكسيموم 24 ساعه. ما ديروه لا في الثلاجه لا حتى شي حاجه، غتحطوه غير على جنب وغتخليوه حتى يذوب، حتى هاد سميتو هاد اللفته غطلق لينا واحد الماء، وهذاك الماء هو اللي غيحول لنا السكر كلاصي بحال شكل السيرو. هادي ديروه حتى للرضع. عرفتوا الوليدات اللي يلاه كيكونوا مزيودين الرضع واللي ضربهم البرد راه افيكاس، راه ما فيها حتى شي خطر، ما فيها حتى شي يعني حتى شي حاجه اللي واعره. انا غنحطها في هاد الكويس هكا باش تبقى لي غير واقفه، باش ما نحطها في هاد الكاس ولا نشوف هاد الكاس هذا نديرها في هاد الكويس هذا احسن صافي. نغطيها بالطريفوش ديالها صافي، ونخلي داك التفاعل ديال هاد اللفت غيتطلق في داك السكر كلاصي، وغيولي لنا واحد السيرو. كل صباح في الصباح عطيها مع القا مع 12 بحال غيولي بحال شكل السيرو عادي اللي كاين في سميتو. مع الصباح معلقه، مع 12 معلقه، مع ديك العشيه هكاك معلقه، وعاوتاني في الليل من بغات تنعس معلقه. وتفكروني عرفتي زوينه هاد الوصفه.
المهم كانت هادو هما الوصفات ديال الجوج اللي شاركت معكم. راه تشوفوا صوتي محوح راه ما نعساش مع بنتي البارح. هادو هما الوصفات اللي شاركت معكم اليوم. هادو هما الوصفات الجوج اللي قدمت لكم، ونتظروني ان شاء الله في وصفات جايه. مع السلامه.